أسعار العملات اليوم الأحد 18 ديسمبر 2022. لكن قبل أن نبدأ لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس. سجل في البنك الأهلي. سجل الدولار سعر الشراء 24.61 وسعر البيع 24.66، وسجل اليورو سعر الشراء 26.05 وسعر البيع 26.29، وسجل الجنيه الاسترليني سعر الشراء 29.82 وسعر البيع 30.14، وسجل الريال السعودي سعر الشراء 6.54 وسعر البيع 6.56، وسجل الدرهم الإمارات سعر الشراء 6.70 وسعر البيع 6.71. وسجلت أسعار العملات في بنك مصر. سجل الدولار سعر الشراء 24.61 وسعر البيع 24.66، وسجل اليورو سعر الشراء 26.10 وسعر البيع 26.47، وسجل الجنيه الاسترليني سعر الشراء 30.24 وسعر البيع 30.65، وسجل الريال السعودي سعر الشراء 6.54 وسعر البيع 6.56، وسجل الدرهم الإمارات سعر الشراء 6.70 وسعر البيع 6.71.